أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى माशाअल्लाह जमील जमील وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من